J'ai te quitté, mais ne m'en va pas. ويكش من عين. T'es plus moi, je t'ai tombé. T'es mon beurre. Plus personne ne السلام عليكم متتبعين مدونة توانسة مهووسين، مرحبا بكم من جديد في حلقة دامت مدة طويلة، خاطر حكم عندي قراية وكل شيء ما كسيتش خلاص باش نعمل حلقات. و alors اليوم بحكم نقرا نص نهار ونوض الطقس بارد بارد تلج زادة، كون لابس شورت. قررت باش نعمل لكم حلقة ان شاء الله تكون خفيفة فيها باش نوريكم كيفاش تعملوا votre login ال wallpaper، تعملوها خاصة بكم انتوما. يعني كي تحل ويندوز ولا عندك mot de passe تجيك الخلفية متاعك تعملها انت وحدك. Quand même انا عامل Call of Duty Advanced Warfare كيما هذه بالضبط، mais ما نجمش نوريها لكم بحكم الكامتازي قاعد يسجل، وكي نعمل session باش نبدل ال session شيء تقعد نفسها، juste تسمعوا كان الصوت، يعني ما فمش حل فيها هذه، mais طريقة مضمونة صحيحة ان شاء الله وجربتها قداش من مرة. بالنسبة للخلفية تنجموا تصمموا رواحكم على الفوتوشوب، تاخذ ال dimensions تاع l'écran تاعك، par exemple انا 1366 768، تخدم عليها، تعمل اللي تحب عليه، تحبها خاصة بيك، تحبها طيارة، كل شيء تخدمها تحضرها. من بعد باش تسحقوا ان شاء الله logiciel اللي اسمه Logon Studio، باش تلقاو ال lien ان شاء الله في ال description على الميديا فاير، باش تيليشارجيوه كالعادة. Extraction وال mot de passe هو ال mot de passe تاع الارشيف هو ال page تاع فيسبوك. من بعد installation suivant suivant كما تعلمتوا في اي programme اخر. من بعد باش نمشيو نحلو logiciel Logon Studio، oui تجيكم ال fenêtre هذيا. ال fenêtre هذيا فيه باش يعطيك هو des arrière-plans، يعني جايين مع ال logiciel، كي تحب تختار منهم اختار. حاجة أخرى اللي أنت كان تحب تعمل téléchargement des arrière-plans أخرين يعني حاضرين من الإنترنت، نجم juste clique على download يهزك direct ال page نتاعهم. وهنا تلقى ياسر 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 arrière-plan، قريب 526 arrière-plan يعني. به باهي، انا l'arrière-plan عاملها هذيا تمام. باهي، كيفاش باش تعمل l'arrière-plan خاصة بيك؟ سهلة ياسر، juste تمشي ل create، تحط ال name نتاعك اللي تحب عليه وال background اللي هي حاجتنا بيها، browse، تولي انت خادمها مثلا في mes documents ولا حاجة، تسجلها في بلاصة ومن بعد تجيب ال schéma نتاعها تعملها ouvrir ومن بعد تعمل save direct تجيك l'arrière-plan هون. ناخذ نجربوا واحدة، par exemple ايمن browse، par exemple باش تعملوا هذايا save، يظهر لك ال logon screen هي juste. من بعد تعمل apply وتعمل ال bouton تاع الويندوز وحرف L، تو تجيك session وتشوف اللي ال logon screen has changed، تبدلت. به يظهر لي كهو الولاد لهوني وصلنا لنهاية الحلقة، ان شاء الله تكون عجبتكم، حاجة خفيفة juste باش ما تقولوش ايمن طول علينا كل شيء. وبحول الله فما حلقات قادمين، juste واحد يلقى وقت ان شاء الله باش تعرضوا لياسر ياسر مواضيع اخرين ان شاء الله. Juste ادعمونا ب like subscribe و share، نلتقي في حلقة اخرى. السلام عليكم.